إنها حادثة تخرق قوانين الطبيعة وتعجز العقول عن فهمها وإدراكها. إنها رواية توارثتها الأجيال جيلا بعد جيل حتى ترسخت في العقول وأصبحت من المسلمات. إنها قصة ذهاب محمد ليلا من مكة إلى القدس وصعوده إلى السماوات السبع حيث فرضت عليه الصلوات. قصة الإسراء والمعراج هي من أشهر القصص في الدين الإسلامي وأكثرها تعقيدا. هل هي حادثة واقعية أم رواية رمزية؟ هل هي قصة خرافية أم واقعة تاريخية؟ هل هي معجزة حقيقية أم خرافة وهمية؟ وهذا هو موضوع الحلقة اليوم. قبل أن أبدأ أود أن أوجه جزيل الشكر والتقدير لكل من دعمني على الباتريون، وأيضا أود أن أشكر جميع المعلقين والمتابعين الموافقين منهم والمعارضين. أنا فعلا أقدر دعمكم ومساندتكم لي. بداية، من أين جاءت تفاصيل قصة الإسراء والمعراج؟ لنبدأ بحادثة الإسراء. هناك آية واحدة فقط في القرآن حسب التفاسير تؤكد حدوث هذه المعجزة، وهذه الآية هي: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. ولكن المشكلة أن هذه الآية غامضة وغير واضحة ولا تعطينا أي تفاصيل على الإطلاق عدا أن الله أسرى بعبده أثناء الليل من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. من هو هذا العبد؟ لماذا لم يتم ذكر اسمه؟ لماذا نفترض أنه محمد وليس موسى مثلا، بما أن الآيات التالية تتحدث عن موسى وبني إسرائيل؟ من الواضح أن هذه الآية تبعا للمفهوم السائد لها ليست مفصلة ولا توضح كل التفاصيل، وإنما تعتمد بشدة على التراث، وإلا ستصبح عقيمة ولا معنى لها. لنرى ماذا تقول كتب التراث عن حادثة الإسراء. لنبدأ بأصح كتاب بعد القرآن، صحيح البخاري. قصة الإسراء والمعراج تكررت 7 مرات في صحيح البخاري، ولكن في جميع هذه المرات محمد يعرج به فورا من مكة إلى السماء الدنيا. لا يوجد أي ذكر مطلقا في هذه 7 أحاديث لذهابه لبيت المقدس. لماذا لم يتم ذكر تفصيل بهذه الأهمية عند سرد هذه القصة؟ القصة المتداولة تذكر أن محمد ذهب إلى بيت المقدس وصلى بالأنبياء وبعدها عرج به إلى السماء الدنيا. نعم، هناك روايات في صحيح البخاري تذكر الإسراء إلى بيت المقدس، ولكن بشكل غير مباشر وبشكل منفصل تماما عن الروايات التي تسرد قصة المعراج. وأيضا صحيح البخاري لم يذكر ولا مرة واحدة أن محمد صلى بالأنبياء. هذه التفاصيل جاءت في صحيح مسلم وفي مصادر أخرى. هناك حديث مثلا في صحيح مسلم يقول: ثم دخلت المسجد فصليت فيه ركعتين. هذه الرواية في حد ذاتها لا تقول أن محمد صلى بالأنبياء، وإنما صلى ركعتين فقط. ولكن هناك حديث آخر يقول: فحانت الصلاة فأممتهم، أي الأنبياء. أولا، لماذا هذه التفاصيل ليست موجودة في صحيح البخاري؟ لماذا لم يذكر البخاري أن محمد ذهب إلى بيت المقدس قبل عروجه إلى السماء؟ لماذا لم يذكر البخاري أن محمد صلى بالأنبياء؟ بما أن هذا أصح كتاب بعد القرآن، هل من الممكن أن يتغاضى عن هذه التفاصيل؟ هناك تشابه رهيب بين العديد من الروايات في صحيح البخاري وصحيح مسلم، ولكن هناك أيضا العديد من الاختلافات والتناقضات. فأيهما نصدق؟ البخاري الذي يذكر أن محمد عرج به إلى السماء فورا، أم مسلم الذي يذكر أن محمد ذهب إلى بيت المقدس أولا ثم عرج به إلى السماء بعدها؟ ثانيا، كيف صلى محمد بالأنبياء وهم قد ماتوا؟ هل كان هناك فعلا بأجسادهم أم مجرد تهيؤات؟ هل أحياهم الله فقط لكي يصلي بهم محمد؟ وماذا كان رد فعلهم يا ترى؟
أن الله أحياهم بعد كل هذه القرون فقط كي يصلوا ركعتين وراء محمد ثم يميتهم مرة أخرى. ثالثا، لماذا أسري به ليلا بينما القوم نائمون ثم طلب من قومه التصديق دون دليل، رغم أنه كان من الممكن أن يروا هذه المعجزة لو تأخرت بضع ساعات؟ ماذا عن المعراج؟ هناك عدة روايات في صحيح البخاري ومسلم تسرد حادثة المعراج، ولكن كي لا تكون الحلقة أطول من اللازم سأحلل روايتين فقط من أصح كتاب بعد القرآن لنرى إن كان فيها أي تناقضات أو عيوب. سأبدأ بقراءة الحديث رقم 7517 من صحيح البخاري، وسآتي ببعض التفاصيل من الحديث رقم 3207 كي أوضح بعض النقاط أو ألقي الضوء على أي من التناقضات أو العيوب الموجودة. الرواية الأولى تقول: ليلة أسري برسول الله صلى الله عليه وسلم من مسجد الكعبة أنه جاءه 3 نفر قبل أن يوحى إليه وهو نائم في المسجد الحرام. بداية ستلاحظون أن هذه الرواية تزعم أن حادثة المعراج وقعت قبل بعثة محمد، وهذا مناقض تماما للروايات الأخرى ولأقوال معظم المفسرين والعلماء الذين أجمعوا أن حادثة الإسراء والمعراج وقعت بعد بعثة محمد على الأقل ب10 سنوات. والغريب أن الفقهاء يعترفون أن هذا الحديث الصحيح مخالف لآرائهم وللعديد من الأحاديث الصحيحة الأخرى، ولكنهم يبررون ذلك بقولهم أن الراوي أخطأ أو نسي. ولكن لو الراوي أخطأ أو نسي ألا يعني ذلك أن الحديث الصحيح غير صحيح؟ هذا يعني أن هناك تناقضات صريحة في روايات صحيح البخاري وهم يعترفون بوجودها، ولكن لا أحد يبالي. المهم، هؤلاء الملائكة دخلوا على محمد وهو نائم بين رجلين في البيت الحرام، فقال أولهم: أيهم هو؟ فقال أوسطهم: هو خيرهم. فقال آخرهم: خذوا خيرهم. الملائكة لم تعرف أي الرجال محمد فاختاروا خيرهم. أولا، ما معنى هذا الكلام؟ كيف عرفوا أيهم خيرهم؟ بالشكل؟ بالملبس؟ بلون البشرة مثلا؟ بالصفات والطباع؟ بما أن هذه الحادثة وقعت بعد البعثة ب10 سنوات وجبريل هو أحد هذه الملائكة التي تنزلت، كيف لم يعرف جبريل أي رجال محمد؟ ألم ينزل إليه بالوحي من قبل؟ هل نسي شكل محمد؟ ثانيا، كيف لا تعرف الملائكة أي رجال محمد؟ ماذا لو أخطأوا واختاروا رجلا آخر؟ هل كان هناك احتمال أن يخطئوا؟ لو الإجابة لا، إذن ما الداعي لهذا السيناريو؟ إلا إذا كان الغرض الوحيد من هذه المحادثة هو التعظيم من شأن محمد. لنعود للرواية. فكانت تلك الليلة فلم يرهم حتى أتوه ليلة أخرى فيما يرى قلبه وتنام عينه ولا ينام قلبه، وكذلك الأنبياء تنام عينهم ولا تنام قلوبهم. ما معنى هذا الكلام؟ هل محمد نائم أم مستيقظ؟ هل عيناه مغمضتان؟ متى فتح عينيه أثناء هذه الرحلة؟ وما معنى هذه الجملة؟ ما معنى أن يكون القلب مستيقظ؟ هل قلوبنا نحن تنام؟ هناك عشرات الأسئلة حول هذه الجمل الغامضة والغريبة، ولكن لن تجد لها أي إجابات. نحن واجبنا التصديق فقط يا إخوتي دون التساؤل أو التشكيك. على أي حال، فلم يكلموه حتى احتملوه فوضعوه عند بئر زمزم، فتولاه منهم جبريل، فشق جبريل ما بين نحره إلى لبته حتى فرغ من صدره وجوفه، فغسله من ماء زمزم بيده حتى أنقى جوفه، ثم أتي بطست من ذهب فيه تور من ذهب محشوا إيمانا وحكمة، فحشى به صدره ولغاديده، يعني عروق حلقه. جبريل شق صدر محمد وأفرغه ثم حشاه إيمانا وحكمة. أولا، لماذا شقه الآن للمرة الثانية؟ لكل من لا يعلم، جبريل شق صدر محمد وهو طفل صغير لكي ينقي قلبه. لماذا لم يحشيه حكمة وإيمان عندما شق صدره أول مرة؟ لماذا انتظر عدة عقود كي يشق صدره مرة ثانية؟ ربما لأن جسد محمد وهو رجل أكبر من جسده وهو طفل، مما سيمكنه من تخزين كم أكبر من الإيمان والحكمة بداخله. ثانيا،
كيف رأى محمد الحكمة والإيمان داخل الطست؟ ما هي المادة التي تتكون منها الحكمة والإيمان؟ من الواضح أنهما يملأان الطست، فهل لهما قوام؟ هل لهما وزن؟ أم أنه رآهما بقلبه فقط وليس بعينيه؟ هل وضع جبريل قدر محدد من الإيمان والحكمة داخل محمد؟ هل كان من الممكن أن يضع قدرا أكبر، أم أن محمد امتلأ حتى آخره حتى فاضت منه الحكمة والإيمان؟ وهل محمد هو النبي الوحيد الذي حشي إيمان وحكمة، أم أن جميع الأنبياء تم حشوهم؟ لو محمد فقط هو الذي حشي إيمانا وحكمة، هذا يعني أنه لم يستحق النبوة، بما أن الأنبياء الآخرين لم يتم حشوهم ومع ذلك قاموا برسالتهم على أكمل وجه. ولكن لو جميع الأنبياء تم حشوهم، فلماذا فضل محمد عليهم وأمهم في الصلاة؟ هل حشي إيمانا وحكمة أكثر منهم؟ ثالثا، ما الذي حدث لهذا الطست؟ هل تركوه عندما عرجوا للسماء، أم أنهم أخذوا الطست معهم كي يحرموا القوم من رؤية أبسط دليل على هذه المعجزة؟ هذا الطست السماوي المقدس وجوده على الأقل كان من الممكن أن يفيد كدليل على حدوث هذه الواقعة للقوم، ولكن من الواضح أنهم أخذوا الطست الذهبي معهم ولم يتركوا أي دليل لوقوع هذه الحادثة. رابعا، الآن يملؤونه بالحكمة والإيمان بعد على الأقل 10 سنوات من البعثة، بما أن محمد تم حشوه إيمان وحكمة بعد البعثة. هذا يعني أنه كان ناقص إيمان وحكمة قبلها، وأنه لم يكن يؤدي رسالته على أكمل وجه في البداية. هل بعث محمد كنبي وهو ناقص حكمة وإيمان؟ هل تركت الملائكة محمد 10 سنوات ليعاني ويدعو القوم وهو ناقص حكمة وإيمان؟ خامسا، هل كان لابد أن يشق جبريل صدر محمد كي يحشيه حكمة وإيمان؟ ألم يكن بإمكان الخالق أن ينقي قلب محمد ويزيده حكمة وإيمان دون الحاجة لهذه العمليات الجراحية؟ هناك مثلا آيات تقول أن الله يزيد الناس إيمانا ويؤتي الناس الحكمة دون أن يشق صدورهم. فما الفرق بين هذه الحكمة والإيمان والحكمة والإيمان التي حشي بها محمد؟ سادسا، لماذا تم حشو محمد فقط بالحكمة والإيمان؟ ماذا عن بقية البشر؟ ماذا عنا؟ هذه النظرية العجيبة تعني أن الناس يكفرون لقلة الإيمان والحكمة، وهذا الإيمان والحكمة ناقص عندهم لأنه لم يتم حشوهم بعد. هذا يعني أن الخالق ظالم، لأنه لا يحشي الناس بالحكمة والإيمان ثم يعذبهم في النار عندما يكفرون بسبب قلة الإيمان والحكمة. على أي حال، لنعود للرواية. ثم أطبقه ثم عرج به إلى السماء الدنيا. وفي الرواية الثانية يقول: وأوتيت بدابة أبيض دون البغل وفوق الحمار البراق، فانطلقت مع جبريل حتى أتينا السماء الدنيا. أولا، تبعا لهذا الحديث عرج بمحمد إلى السماء الدنيا فورا دون الإسراء إلى بيت المقدس. لماذا لم يتم ذكر الإسراء؟ أجمع الفقهاء على أن الإسراء والمعراج حدثتا في نفس الليلة، ولكن بما أن البخاري لم يذكر هذا الإسراء في نفس القصة، هذا يعني أن هذه التفاصيل أضيفت لاحقا. ثانيا، دابة أبيض، هل الدابة بيضاء أم أبيض؟ ثالثا، ما ادعي لوجود هذا الكائن البيضاء؟ ألم يكن بإمكان جبريل أن يحمل محمد بنفسه؟ ألا يمتلك جبريل 600 جناح؟ ألم تحمله الملائكة من البيت الحرام حتى بئر زمزم؟ ربما ثقل وزن محمد عندما حشوه إيمانا وحكمة. رابعا، ما الداعي لمثل هذه التفاصيل؟ ما الداعي لوجود البراق من الأساس في هذه القصة؟ تفصيلة البراق لا تفيدنا بأي حال من الأحوال ولا تضيف لهذه القصة أي أهمية، وإنما هي مجرد تفصيلة أضيفت إلى قائمة التفاصيل التي ينبغي أن نعتقد بحدوثها ووجودها دون دليل، وإلا سنحترق في النار للأبد. هذه مجرد وسيلة أخرى للسيطرة على عقول الناس. على أي حال، لنعود للرواية. انطلق محمد وهو على البراق مع جبريل حتى وصلا إلى السماء الدنيا، فضرب بابا من أبوابها، فناداه أهل السماء: من هذا؟ فقال: جبريل. قالوا: ومن معك؟ قال: معي محمد. قال: وقد بعث؟ قال: نعم. قالوا: فمرحبا به وأهلا. فيستبشر به أهل السماء. لا يعلم أهل السماء بما يريد الله به،
في الأرض حتى يعلمهم. أولا، جبريل طرق على باب السماء الدنيا، وأهل السماء سألوه عن هويته، مما يعني أنهم لا يستطيعون رؤيته، وإلا كانوا سيعرفونه فورا دون الحاجة للسؤال. ولكن لماذا افترضوا أن بصحبته أحد؟ هل هذه أول مرة تقع فيها هذه الحادثة؟ أم أنه من عادة جبريل أن يأتي بسواح من الأرض إلى السماء؟ ولماذا أوقفوا جبريل من الأساس؟ هل جبريل يحتاج لإثبات هوية أو إذن قبل الصعود إلى السماء؟ المفروض أن جبريل هو ملك الوحي، أي أنه بلغ الوحي لمئات أو ربما لآلاف الأفراد، وجبريل أثناء رسالة محمد فقط نزل عشرات أو ربما مئات المرات. فهل كل مرة ينزل فيها جبريل إلى الأرض ويطرق أبواب السماء عند عودته يسأل عن هويته؟ أم أنه سئل عن هويته هذه المرة فقط لأنه لم يكن وحده؟ وعندها لماذا افترضوا أن بصحبته أحد إن لم يكن بإمكانهم رؤيته؟ ولو كانوا يرونه فلماذا سألوه عن هويته من الأساس؟ إلا إذا كانوا يؤدون هذه المسرحية كنوع من التعظيم من شأن محمد، أي أنهم يعاملونه كطفل صغير يريدون إسعاده. ثانيا، أهل السماء سألوا جبريل إن كان محمد قد بعث أم لا. جبريل هو ملك الوحي، فهل هناك أي سبب آخر يجعل جبريل يتعامل مع أي إنسان لم يبعث إليه؟ يعني هل كان بإمكان جبريل أن يعرج بإنسان لم يبعث؟ لو الإجابة نعم، فلماذا لا يعرج بنا جميعا إلى السماء؟ ولو الإجابة لا، وعلى الأغلب ستكون لا، فلماذا سألوه إن كان محمد قد بعث أم لا من الأساس؟ ثالثا، الرواية نفسها تناقض بعضها البعض، لأن الراوي قال في البداية أن هذه الحادثة كانت قبل أن يوحى إلى محمد، والآن أهل السماء سألوا إن كان محمد قد بعث، والإجابة كانت نعم. على أي حال، لنعود للرواية. محمد وجبريل دخلا من أول باب ووصلا للسماء الدنيا، فوجد في السماء الدنيا آدم، فقال له جبريل: هذا أبوك آدم. فسلم عليه ورد عليه آدم وقال: مرحبا وأهلا بابني، نعم الابن أنت. أولا، ما الذي يفعله آدم في السماء الدنيا؟ هل كان ينتظر محمد؟ المفروض أن آدم حسب التراث مات منذ عشرات القرون، فهل أحياه الله هذه الليلة فقط، أم أنه يعيش في السماء الدنيا حتى تقوم الساعة؟ وماذا يفعل في السماء الدنيا؟ هل يختلط مع أهل السماء؟ هل يأكل؟ هل ينام؟ هل يقضي حاجته؟ هل مهمته الوحيدة أن ينتظر لقرون كي يلقي السلام على محمد؟ أم أنه يلقي السلام على جميع السواح الذين يأتي بهم جبريل؟ ثانيا، ألم يكن آدم ضمن الأنبياء الذين أمهم محمد في بيت المقدس؟ ما الداعي لهذا التعارف؟ بعد الانتهاء من الصلاة في بيت المقدس، محمد عرج به فورا إلى السماء الدنيا. كيف سبقه آدم إلى هناك؟ هل آدم يمتلك براق أسرع من براق محمد؟ محمد سيمر على جميع الأنبياء بعد قليل، فهل كان لكل واحد منهم براق خاص به؟ على أي حال، ثم عرج به إلى السماء الثانية، فقالت الملائكة له مثل ما قالت الأولى: من هذا؟ ومن معك؟ وقد بعث. نفس هذه التفاصيل تكررت كل مرة يصعدان فيها إلى السماء التالية، وكل سماء فيها أنبياء قد سماهم، ولكن هناك اختلاف شديد في أسلوب السرد وفي التفاصيل بين الرواية الأولى والثانية. بالنسبة للاختلاف في أسلوب السرد، الرواية الأولى مثلا تذكر الصعود إلى السبع سماوات، ثم بعد ذلك يأتي ذكر الأنبياء الموجودين في كل سماء، بينما الرواية الثانية تذكر اسم كل نبي في كل سماء يصعد محمد إليها. فهل محمد روى هاتين الروايتين بأسلوب مختلف في كل مرة رواها، أم أن الرواة هم من نقلوا هذه الروايات كل واحد منهم بأسلوب مختلف؟ في كلتا الحالتين هناك مشكلة رهيبة في الوحي وفي طريقة نقل الوحي. أما بالنسبة للاختلاف في التفاصيل، فأسماء الأنبياء غير متطابقة. في كلتا الروايتين آدم موجود في السماء الأولى، وهذا هو التطابق الوحيد بين الروايتين في هذه الحالة. أما في السماء الثانية فالرواية الأولى تقول أن فيها إدريس، بينما الرواية الثانية تقول أن فيها عيسى ويحيى. أما في السماء الثالثة فالرواية الأولى لا تذكر أي نبي إطلاقا، بينما الرواية الثانية تقول أن فيها يوسف. أما في السماء الرابعة فالرواية الأولى تقول أن فيها هارون، بينما الرواية الثانية تقول أن فيها إدريس.
أما في السماء الخامسة فالرواية الأولى تذكر أن الراوي ناسي اسم من فيها، بينما الرواية الثانية تقول أن فيها هارون. أما في السماء السادسة فالرواية الأولى تقول أن فيها إبراهيم، بينما الرواية الثانية تقول أن فيها موسى. أما في السماء السابعة فالرواية الأولى تقول أن فيها موسى، بينما الرواية الثانية تقول أن فيها إبراهيم. بالنسبة لمعظم المسلمين وجمهور العلماء، صحيح البخاري هو أصح كتاب بعد القرآن، بما أنه يحتوي على أقوال وأفعال محمد الذي لا ينطق عن الهوى، وأن جميع أقواله وحي يوحى. في هذه الحالة ما معنى هذه الاختلافات بين هاتين الروايتين وغيرهما؟ ما معنى أن يتم سرد نفس الرواية بأسلوب مختلف؟ ما معنى أن تذكر رواية أن هارون في السماء الرابعة، بينما رواية أخرى في نفس الكتاب تذكر أن إدريس هو الذي كان في السماء الرابعة؟ هل نسي محمد؟ هل أخطأ؟ هل يروي محمد لكل راوي بأسلوب مختلف وبتفاصيل مختلفة؟ أم أن الرواة هم من نسوا وأخطأوا واختلقوا الأحداث وتسببوا في هذه الاختلافات؟ بالنسبة لمن سيقول هذه مجرد اختلافات بسيطة ولا تعني أي شيء، نعم هذه اختلافات بسيطة، ولكن الموضوع موضوع مبدأ ويعمم على جميع الروايات. هل صحيح البخاري كله فعلا صحيح، أم أنه من الممكن أن يخطئ البخاري أو أن يخطئ الرواة؟ كلتا الروايتين موجودتين في صحيح البخاري، مما يعني أن كلاهما صحيح. لو هذه الروايات فعلا صحيحة، هذا يعني أن محمد فعلا ينقل الوحي بأساليب مختلفة وبتفاصيل مختلفة، بل أنه يخطئ وينسى. فلو نسي وأخطأ في هذه التفاصيل البسيطة، فمن الممكن أن يكون قد نسي وأخطأ في غيرها من الوحي. ولكن لو الرواة والبخاري هم من أخطأوا، فمن الممكن أن يكونوا قد أخطأوا في غيرها مما نقلوه من الوحي. هنا يوجد اختيار من اثنين، إما أن محمد أخطأ أو الرواة والبخاري هم من أخطأوا، وهذا طبعا لن يرضى به معظم المسلمين، وسيختارون الاختيار الثالث، أنه لا توجد أي اختلافات ولا أخطاء ولا تناقضات ولا مشاكل، وأنني مجرد شيطان على شكل إنسان أحاول هدم الدين بتشجيع للناس على إعمال عقولهم. على أي حال، لنعود للرواية. محمد مر على جميع السماوات وسلم على الأنبياء الموجودين فيها حتى وصل إلى موسى، وموسى هو النبي الوحيد الذي افتعل مشهد درامي. وموسى في السابعة بتفضيل كلام الله، فقال موسى: رب، لم أظن أن يرفع علي أحد. وفي الرواية الثانية: فأتيت على موسى فسلمت عليه، فقال: مرحبا بك من أخ ونبي. فلما جاوزت بكى، فقيل: ما أبكاك؟ قال: يا رب، هذا الغلام الذي بعث بعدي يدخل الجنة من أمته أفضل مما يدخل من أمتي. أولا، موسى كانت لديه شكوى مختلفة في كل رواية، فأيهما نصدق؟ في الرواية الأولى اشتكى أن محمد رفع أكثر منه، ولكن في الرواية الثانية لم يستطع أن يسرد نفس الشكوى، بما أن إبراهيم رفع عليه، فاشتكى من أن عدد أكبر من أتباع محمد سيدخلون الجنة مقارنة بأتباعه هو شخصيا. وهذا يؤكد أن الرواة يختلقون الأحداث كي تتماشى مع التفاصيل التي نسوها أو أخطأوا فيها. ثانيا، ألا ترون معي أن هذه الواقعة تهين موسى وتجعله كالطفل التافه والمدلل؟ ما معنى أن يشتكي موسى من أن محمد له أتباع أكثر سيدخلون الجنة؟ موسى في الرواية الثانية لا يريد لمحمد أن يكون لديه أتباع أكثر من أتباعه يدخلون الجنة. ما هذه العقلية الحاسدة والسطحية؟ المفروض أن مهمة النبي أن يخرج أكبر عدد ممكن من الناس من الظلمات إلى النور، ولكن موسى يريد أن يفشل محمد في مهمته كي لا يحطم رقمه القياسي في عدد الأتباع الذين سيدخلون الجنة. موسى نسي أن عدد أتباعه أقل لأنه دعا على قومه ومنعهم من الإيمان، وقد تحدثت عن هذه الحادثة في فيديو سابق عن الدعاء والقضاء والقدر. لنعود للرواية. ثم على به فوق ذلك بما لا يعلمه إلا الله، حتى جاء سدرة المنتهى ودنا للجبار رب العزة، فتدلى حتى كان منه قاب قوسين أو أدنى. ما نفهمه من هذا الجزء من الرواية هو أن محمد رأى الله، ولكن كما قالت عائشة: لو رآه فهذا يعني أنه كذب عندما قال لا تدركه الأبصار، ولكن هناك من قال أنه لم يره مطلقا، وأن هذا الوصف يشير إلى جبريل، وهناك من قال أنه لم يره بعينه وإنما بقلبه، فقلوب الأنبياء كما زعموا لا تنام. على أي حال،
محمد أخيرا بعد كل هذا الطرق على الأبواب وبعد كل هذا الصعود والسلام على الأنبياء وصل إلى الله، فأوحى الله فيما أوحى إليه 50 صلاة على أمتك كل يوم وليلة. أولا، هل كان لابد أن يصعد محمد كل هذه المسافة كي يتلقى الوحي؟ ألم يستقبل الوحي من قبل وهو على الأرض؟ إذن ما الداعي لهذا المشوار البعيد؟ هذا نفس منطق طلوع موسى الجبل كي يتحدث مع الله. هل الله فوق الجبل؟ هل الله فوق السماء السابعة؟ هل الله له مكان محدد؟ معظم المسلمين والعلماء يزعمون أن هذه الرحلة كانت من أجل التسريع عن محمد وإسعاده بعد أن فقد زوجته وعمه. ولكن ماذا عن بقية البشر الذين يخسرون أبنائهم وزوجتهم وربما كل أفراد عائلتهم وغيرهم ممن يعانون أشد المعاناة ويصابون بشتى الكوارث والأمراض التي لا تنتهي؟ لماذا لا يصر الله عنهم هم أيضا، على علم أن هناك منهم من عانى أكثر بمراحل من محمد؟ هل الله لا يهمه سوى محمد؟ الجواب المتوقع هو الله اختص محمد بهذه المعجزات لأنه مميز عن بقية البشر. ولكن ما الذي جعله مميزا من الأساس؟ أليس الله هو من ميزه؟ تبعا لهذا المنطق الله ميز محمد ثم كافأه على هذا التمييز. ولا تنسوا أن محمد حشي إيمانا وحكمة دون بقية البشر، ثم سيكافأ على هذا الإيمان وهذه الحكمة التي لم يكتسبها بنفسه وإنما منحت له. كأن الله يخلق إنسان متفوق ثم يكافئه على هذا التفوق. وبالنسبة لمن لم يحشى إيمان وحكمة فإنه يعاقب على نقصان إيمانه وحكمته، كأن الله يخلق إنسان فاشل ثم يعاقبه على هذا الفشل. تفاسيركم تجعل الخالق ظالم ومحابي، يمنح البعض ثم يكافئهم ويحرم البعض ثم يعاقبهم. على أي حال، محمد تلقى الوحي ثم هبط حتى بلغ موسى، فاحتبسه موسى فقال: يا محمد، ماذا عاهد إليك ربك؟ قال: عاهد إلي 50 صلاة كل يوم وليلة. قال: إن أمتك لا تستطيع ذلك، فارجع فليخفف عنك ربك وعنهم. فالتفت النبي صلى الله عليه وسلم إلى جبريل كأنه يستشيره في ذلك، فأشار إليه جبريل أن نعم إن شئت، فعلى به إلى الجبار فقال وهو مكانه: يا رب، خفف عنا فإن أمتي لا تستطيع هذا، فوضع عنه 10 صلوات. أتمنى أن تكونوا قد لاحظتم المصيبة في هذا الجزء من الرواية. أولا، ما دخل موسى بالموضوع؟ هل من حقه التدخل؟ ولماذا احتبسه؟ ماذا يريد منه؟ مجرد فضول أم ملل؟ ولماذا موسى بالتحديد وليس أي من الأنبياء المنتظرين في باقي السماوات؟ في الرواية الثانية إبراهيم هو الذي كان في السماء السابعة بينما موسى في السادسة، فهل نزل محمد من سدرة المنتهى إلى السماء السادسة وتجاهل إبراهيم في السماء السابعة؟ ثانيا، موسى قال أن أمة محمد لا تستطيع أن تتحمل 50 صلاة في اليوم، هل هو أعلم من الخالق؟ هل يشكك في حكمة الخالق؟ وكيف علم موسى أن أمة محمد لن تتحمل؟ هل موسى يعلم الغيب؟ ألم يكن موسى ميتا قبل هذه الليلة؟ كيف عرف أن أمة محمد ضعفاء ولن يتحملوا رغم أنه لم يعاصرهم ولم يقابلهم ولم يدرسهم ولم يتعامل معهم، وإنما تم إحياؤه لبضع ساعات ثم حكم عليهم؟ ربما موسى يحاول تخريب مهمة محمد وإدخال عدد أقل من أتباعه الجنة كي لا يحطم محمد رقمه القياسي. أعلم أن هناك من سيقول أن الله هو الذي يوحي لموسى أن يفعل ما يفعل، أي أن موسى لا يتبع هواه وإنما ينفذ أمر الله. ولكن في هذه الحالة ما الداعي لهذا السيناريو الطويل؟ لماذا لا يفرض الله على محمد 5 صلوات فورا دون الحاجة لهذا الجدال والنقاش؟ حتى لو كان موسى ينفذ أمر الله، كيف عرف ذلك محمد؟ لماذا استمع محمد إلى موسى من الأساس؟ هل من عادة محمد أن يناقش ويشكك في أمر الله؟ لو لاحظتم محمد لم يتردد ولم يناقش أمر موسى، وإنما صدقه فورا وأطاعه وعاد إلى الله كي يطلب التخفيف. حتى لو كان موسى ينفذ أمر الله، لا شيء يوجب محمد على طاعة موسى، لأن طاعة موسى هي عصيان أوامر الله.
ثالثا، الله يرى كل ما يدور، ورأى أن موسى يحرض محمد على العصيان وطلب التخفيف، ولكنه لم يتدخل ولم يؤنب موسى ولا محمد، أي أن هذا هو ما يريده الله. الله يريد لمحمد أن يصعد عدة مرات لطلب التخفيف، بدلا من أن يفرض عليه 5 صلوات من أول مرة يفرض عليه 50 صلاة، ثم يتوقع منه أن يصعد إليه عدة مرات كي يطلب التخفيف حتى تصبح الصلوات 5 بدلا من 50. رابعا، محمد استشار جبريل قبل أن يعود إلى الله، وجبريل لم يشجع محمد على طاعة الله وعدم الاستماع لموسى، وإنما ساعد محمد على عصيان أوامر الله، مما يؤكد أن الله هو الذي يريد لكل هذه المواقف الحرجة أن تقع. خامسا، الله استجاب لمحمد وخفف عن أمته. إذن لماذا فرض 50 صلاة من الأساس؟ لماذا لم يفرض 5 صلوات من أول مرة؟ ما الداعي لهذا السيناريو؟ وهل موسى أعلم من الله؟ ماذا لو ذهب محمد لإبراهيم بدلا من موسى؟ هل كان سيقول له نفس هذا الكلام؟ ماذا لو ذهب لأي نبي آخر؟ هل لكل نبي رأي مختلف أم أنهم جميعا متفقون على أن أمة محمد لا تستطيع تحمل أمر الله؟ لو كانوا جميعا متفقين، لماذا تجاهل محمد إبراهيم وذهب فورا لموسى؟ أو لماذا لم يحتبسه إبراهيم كما احتبسه موسى؟ ولو كان لكل منهم رأي مختلف، فلماذا رأي موسى هو الذي ساد؟ على أي حال، هذا السيناريو تكرر عدة مرات أخرى، ثم رجع إلى موسى فاحتبسه، فلم يزل يردده موسى إلى ربه حتى صارت إلى 5 صلوات. محمد ظل يصعد وينزل ويصعد وينزل عدة مرات مع عامل الأسانسير جبريل وهو يطلب التخفيف، وموسى في كل مرة يحبسه وينصحه بطلب التخفيف. الصلوات المفروضة كانت 50، ثم أصبحت 40، ثم 30، ثم 20، ثم 10، وأخيرا 5 صلوات مفروضة. وهذا ليس بأمر الله وإنما بأمر موسى، لأنه لو محمد أطاع الله من أول مرة ولم يطع موسى لكانت الصلوات المفروضة 50 صلاة. ولكل من اطلع على العهد القديم من قبل ستلاحظ أن هناك تشابه مريب بين هذه القصة وقصة إبراهيم ولوط في سفر التكوين، حيث أن الخالق أراد تدمير سدوم وعمورة، ولكن إبراهيم جادله وأقنعه أن يصفح عنهم إن كان بينهم 50 بارا. ثم استمر هذا الجدال حتى نزل عدد البارين من 50 إلى 40، ثم 30، ثم 20، وأخيرا 10. هناك تشابه بين هذه القصة في سفر التكوين وقصة الإسراء والمعراج في كتب التراث. في كلتا القصتين الخالق يغير رأيه ويبدل القول لديه من قبل البشر. على أي حال، استمرت هذه المسرحية حتى نزلت الصلوات المفروضة من 50 إلى 5 صلوات، ولكن هذا أيضا لم يعجب موسى، ثم احتبسه موسى عند 5 فقال: يا محمد، والله لقد راودت بني إسرائيل قومي على أدنى من هذا فضعفوا فتركوه، فأمتك أضعف أجسادا وقلوبا وأبدانا وأبصارا وأسماعا، فارجع فليخفف عنك ربك. كل ذلك يلتفت النبي صلى الله عليه وسلم إلى جبريل ليشير عليه، ولا يكره ذلك جبريل. أولا، تبعا لهذه الرواية، القوم الذين كفروا وعبدوا العجل وحرفوا كتبهم وقتلوا أنبياءهم أقوى أجسادا وقلوبا وأبدانا وأبصارا وأسماعا من خير أمة أخرجت للناس. هل موسى مخطئ؟ لو موسى كلامه خطأ فلماذا استجاب الله لرغباته من الأساس وخفف عن قوم محمد؟ ولكن لو موسى كلامه صحيح، هذا يعني أن الله فرض 5 صلوات على قوم محمد رغم أنهم ضعفاء ولا يستطيعون أداء هذه الفروض كما زعم موسى. وثانيا، هل محمد هو الذي يتكلم مع الله ويجادله أم موسى؟ هل محمد له أي رأي في هذا الأمر من الأساس أم أنه يردد آراء موسى بالحرف دون أن يشكك فيها أو يناقشها؟ محمد في هذه الرواية مجرد تابع يردد كل ما يقال له: سمعا وطاعة يا رب، سمعا وطاعة يا موسى، سمعا وطاعة يا رب، سمعا وطاعة يا موسى. ثالثا، ولا يكره ذلك جبريل، أي أن جبريل لا يحث محمد على طاعة الله وإنما يشجعه على طاعة موسى.
ومرة أخرى. لماذا ينبغي على محمد الصعود إلى سدرة المنتهى كل مرة؟ على أي حال، موسى لم يرضى ب5 صلوات، فبعث محمد مرة أخرى ليجادل ربه ويطلب التخفيف، فرفعه عند ال5 فقال: يا رب، إن أمتي ضعفاء أجسادهم وقلوبهم وأسماعهم وأبصارهم وأبدانهم، فخفف عنا. محمد ردد كلام موسى بحذافيره، فقال الجبار: يا محمد. قال: لبيك وسعديك. ولكن محمد لم يلبي ولم يطيع، وإنما عصى وجادل وطلب التخفيف. قال: إنه لا يبدل القول لدي كما فرضته عليك في أم الكتاب. قال: فكل حسنة ب10 أمثالها، فهي 50 في أم الكتاب وهي 5 عليك. ولكن القول بدل بالفعل بسبب تدخل موسى. الله يقول أنه لا يبدل القول لديه، رغم أنه حتى الآن بدل القول 5 مرات، وبدل الصلوات المفروضة من 50 صلاة إلى 5 صلوات. ولكن الآن لا يريد أن ينزل عن ال5 صلوات، وإنما يعطي أجر 50 صلاة. في كل الحالات القول بدل حتى لو كان نفس الأجر. بالنسبة لمن سيقول كل ما حدث وجرى هو جزء من خطة الله، فالله يعلم أن كل هذا سيقع وسمح له أن يحدث حتى تصبح الصلوات المفروضة 5 صلوات تبعا لخطته. أولا، لو كل هذه المسرحية هي فعلا جزء من خطة الله، هذا يعني أن الله غير منظم أو أنه يلهو بنا. ما الداعي لكل هذا الصعود والنزول والجدال والمماطلة؟ لماذا يضع الله نبيه المفضل في هذه المواقف الحرجة التي تجعله يعصي أوامره ويطيع موسى؟ لماذا لم يفرض 5 صلوات على محمد من أول مرة لو كانت هذه نيته من الأساس؟ ثانيا، لو كل ما حدث هو جزء من خطة الله، وكل أفعال وأقوال محمد وموسى هي تبعا لخطة الله وليست نابعة من كيانهما وفكرهما المنفرد، إذن هما لم يختلفا عن الدمى المتحركة التي تتصرف وتتحدث كما يريد محرك الدمى. ثالثا، هذا الجدل هو مجرد هيئة أخرى لحجة هذه حكمة الله، والتي تعتبر حجة عمياء ومدمرة للعقول يستخدمها كل من أراد التهرب من الإجابة، وقد تحدثت عن هذه الحجة في فيديو سابق. على أي حال، الصلوات المفروضة نزلت من 50 إلى 5 صلوات. حقا نتمنى أن يرضى موسى بأمر الله هذه المرة. فرجع إلى موسى فقال: كيف فعلت؟ فقال: خفف عنا، أعطانا بكل حسنة 10 أمثالها. قال موسى: قد والله راودت بني إسرائيل على أدنى من ذلك فتركوه، ارجع إلى ربك فليخفف عنك أيضا. لا شيء يعجب موسى أو يرضيه. من الواضح أن موسى يحقد على محمد وقومه ولا يريد له أن يكسر رقمه القياسي في عدد الأتباع. أنا حقا أشك أن موسى سمح لمحمد أن يكون إماما عليه دون أن يفتعل مشهد درامي. ماذا يريد موسى بالضبط؟ 3 صلوات؟ صلاتين؟ ربما صلاة واحدة؟ هل لديه أي رقم محدد في مخيلته سيستطيع قوم محمد تحمله؟ لو كان لديه رقم محدد لماذا لم يذكره لمحمد كي لا يصعد وينزل عشرات المرات؟ أكاد أجزم أنه حتى لو كانت هناك صلاة واحدة فقط في اليوم لن يعجب ذلك موسى. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا موسى، قد والله استحييت من ربي مما اختلفت إليه. قال: فاهبط بسم الله. قال: واستيقظ وهو في مسجد الحرام. الآن يستحيي محمد بعد كل هذا العصيان والجدال والتشكيك والطلوع والنزول، يستحي من ربه؟ لماذا لم يستحيي من أول مرة؟ وموسى فورا سمح لمحمد أن يهبط ولم يحاول لا أن يقنعه ولا أن يجادله. ماذا لو استحيا محمد عندما كانت 40 صلاة؟ هل كان سيسمح له موسى بالهبوط؟ هل كانت الصلوات المفروضة ستكون 40 بالفعل؟ وهل كان كل مسلم سيصلي 40 صلاة في اليوم؟ وماذا عن استيقاظه عند المسجد الحرام؟ هل كان يحلم كل هذه الفترة؟ لو كان حلما لكنا تجاوزنا العديد من التفاصيل السخيفة في هذه الرواية، ولا أخذنا منها عبرة أو 2 على اعتبار أنها رمزية، أو على الأقل لاعتبرناه مجرد حلم لا معنى له ولا مغزى منه مثل بقية أحلام البشر. ولكن كتاب التراث ومعظم المسلمين مصممون على أن هذه الواقعة حدثت بالفعل بدنيا وليس رمزيا أو روحيا، ولذلك فنحن مضطرون أن نحلل وننتقد
كل تفصيلة من تفاصيل هذه الرواية، بما أنها كما يدعون حدثت بالبدن ولم تكن حلما. وأخيرا انتهينا من هذه القصة السخيفة. أنا لا أستهين لا بمحمد ولا بموسى ولا بالخالق عندما أنتقد هذه الرواية، وإنما أستهين بسخافة الرواية نفسها. أنا شخصيا لا أعتقد أن معظم المسلمين اطلعوا على هذه الرواية من الأساس، وإنما سمعوا ملخصا لها وصدقوها كي لا يتهموا بالكفر. ولكن الآن بعد أن قرأناها سويا وتعمقنا في تفاصيلها وحللناها، هل لا زال هناك من يعتقد أن هذه الرواية وحي من السماء؟ معظم المسلمين يصدقون أن هذه الرحلة حدثت بالفعل، وأن محمد فعلا صعد ببدنه إلى السماء، وأنه لم يكن يحلم. ولكن هناك أيضا من يعتقد أن هذه الرحلة كانت معنوية وروحية فقط وليست بالبدن. في كلتا الحالتين هذه القصة التافهة لا تفيدنا في أي شيء، وإنما تحقر من شأن موسى ومحمد وحتى من شأن الخالق. موسى في هذه الرواية هو إنسان متسلط وحقود لا يحب الخير لغيره. غرضه الوحيد في هذه الرواية هو تحريض محمد على عصيان أوامر الله. لولا موسى لكانت الصلوات المفروضة على المسلمين 50 صلاة في اليوم الواحد. وطبعا معظم المسلمين فرحين بعصيان موسى ومحمد لأوامر الله، وإلا كانوا سيضطرون أن يصلوا كل هذه الصلوات. أما محمد فهو حسب هذه الرواية شخص مائع وضعيف لا رأي له ولا عزيمة، يتلقى الأمر وينفذ دون تردد ودون تشكيك. وحتى في النهاية ما جعله يطيع أوامر الله أخيرا أنه استحيا من كثرة عصيانه وتوسله. ولكن يا ترى ما هو رأي محمد في الموضوع؟ هل هو مؤيد لكلام الله أم لكلام موسى؟ أم أنه ليس لديه رأي خاص به وإنما ينقاد ويتبع أي أمر يأتيه؟ والغريب أن تصرفات محمد في هذه الرواية كانت بعد أن تم حشوه إيمانا وحكمة. السؤال هنا، لو كان تصرفه المائع هذا مع كونه محشيا إيمانا وحكمة، فيا ترى كيف كان سيكون تصرفه لو لم يحشى إيمانا وحكمة؟ هل كان سيطيع أمر الله فورا ويرفض طاعة موسى؟ هل الإنسان المملوء حكمة وإيمان حتى آخره أكثر طاعة وانقياد وخضوع ممن لم يحشى إيمان وحكمة؟ ربما الغرض من خنوع محمد في هذه القصة عند كتاب التراث هو الإيحاء للمسلمين أن الإنسان المؤمن والحكيم إنسان خاضع وطائع وذليل ومنقاد، لا رأي له ولا عزيمة، لا يسأل ولا يناقش، وإنما يقول سمعا وطاعة، تماما كما فعل محمد في هذه الرواية. ولكن لا أعتقد أن تفكيرهم السطحي المهووس بالجنس يستطيع أن يوصلهم لمثل هذه الأفكار الشيطانية. أما الخالق فهو حسب هذه الرواية خالق محابي ومتردد وظالم، يحشي بعض الناس إيمانا وحكمة ثم يكافئهم على إيمانهم، بينما لا يحشي البعض الآخر ثم يعذبهم على كفرهم، ويزعم أنه لا يبدل القول لديه ثم يبدله مباشرة بعدها. والأمر من ذلك أنه يخلق ناس مميزين عن غيرهم ثم يحبهم أكثر من غيرهم، بل ويكافئهم على هذا التميز. الله مثلا حسب التراث اصطنع محمد لنفسه وخلقه كامل الأوصاف عظيم الخلق ولا مثيل له، ثم أحبه أكثر منا بل وميزه علينا. محمد لم يستحق هذا التمييز ولم يحصل عليه بمجهوده وكفاءته، وإنما خلق مميزا وكامل الأوصاف. والمصيبة الأكبر أن محمد حشي إيمانا وحكمة وأيضا رأى العديد من الأدلة القاطعة، ولكن نحن لم نحشى ولم نرى أي دليل، ومع ذلك يتوقع منا أن نؤمن ونصدق بنفس درجة إيمان محمد. مرة أخرى أنا لا أسخر لا من محمد ولا من موسى ولا من الخالق، وإنما أستهزئ بمثل هذه الروايات ومن ألفها. بالنسبة لمن سيقول أنت تحاولين نفي الصلوات المفروضة، أولا نفي لهذه الرواية لا ينفي الصلوات المفروضة على الإطلاق بما أنها وردت في مواضع عديدة أخرى. ثانيا أنا نفيت الصلاة الحركية في فيديو سابق عن الصلاة ولا أحتاج أن أنفيها مرة أخرى. أنا أنفي هذه الرواية لأنها مثل غيرها تلغي عقول الناس وتعطلها عن العمل ولا تفيدنا على الإطلاق. قولوا لي ماذا استفدنا من وجود مثل هذه الرواية؟ ما هي الحكمة أو العبرة من هذه الرواية؟
بالنسبة لمن سيقول الحكمة من هذه الحادثة هي التسريع عن محمد لما عاناه من حزن وظلم واضطهاد. أولا مرة أخرى، ماذا عن بقية البشر الذين يعانون أضعاف ما عاناه محمد؟ نعم، محمد خسر زوجته وعمه في نفس العام، ولكن هناك من يخسر عائلته بأكملها في أقل من ليلة واحدة. ماذا عن هؤلاء؟ لماذا لا يسري الله عنهم؟ نعم، أهل الطائف رموا محمد بالحجارة لبضع دقائق، ولكن هناك عدد لا يحصى من المعذبين الذين يعذبون يوميا ويعانون أضعاف ما عاناه محمد. ماذا عن هؤلاء؟ لماذا لا يسري الله عنهم؟ ثانيا، تبعا لمفهوم التراث، الله هو الذي قدر وسمح لهذا الحزن والظلم والاضطهاد أن يصيب محمد من الأساس. هو الذي قدر أن تموت خديجة وأبو طالب في نفس العام. هو الذي سمح لحجارة أهل الطائف أن تصيب محمد. هو الذي تسبب في كفر قوم محمد وعصيانهم له لأنه لم يحشيهم إيمان وحكمة كما حشى محمد. أي أن الله هو الذي تسبب في حزن محمد ومعاناته، ثم قرر أن يسري عنه ويعوضه بهذه الرحلة الميمونة. بالنسبة لمن سيقول الحكمة من هذه المعجزة هي بيان وإظهار قدرة الله عز وجل. بيان وإظهار قدرة الله لمن بالضبط؟ الإنسان الوحيد الذي شهد هذه المعجزة هو محمد فقط. حتى قوم محمد الذين طلبوا منه عدة مرات أن يريهم معجزة لم يروا هذه الحادثة، لأن الله قرر أن يسري بمحمد ليلا بينما القوم نائمون، وحتى لم يترك لهم الطست الذهبي كدليل. يا ترى ماذا كان موقفهم عندما استيقظوا وسمعوا محمد يزعم أنه صعد إلى السماء على ظهر بغل طائر؟ من المؤكد أنهم غضبوا. لماذا عرجت إلى السماء ونحن نائمون؟ لماذا لم توقظنا؟ لماذا لم يعرج بك الله إلى السماء أثناء النهار أمام أعيننا؟ لماذا لا تقدم لنا دليل؟ لماذا تتوقع منا أن نصدقك دون دليل؟ وأين هو الطست؟ لماذا تتوقع منا أن نتبعك بعمى؟ لماذا ليس من حقنا أن نطلب دليل وإنما واجبنا التصديق الأعمى؟ هذه المعجزة لو كانت وقعت بالفعل فهي لم تظهر ولم تبين قدرة الله إلا لمحمد، لأنه هو الوحيد الذي رآها. هذه المعجزة لا تظهر قدرة الله لنا ولا لغيرنا، لأننا ببساطة شديدا لم نرها. نعم، هي تظهر قدرة الله، ولكن هذا لو افترضنا أنها حدثت بالفعل. أنا ممكن أزعم أنني رأيت فيلا أسود له 4 أجنحة يطير بها في السماء. وجود هذا الفيل الطائر أيضا يظهر قدرة الله، ولكن لا أحد سيصدقني إلا إذا قدمت دليل على وجوده. ليس لمجرد أن حادثة تظهر قدرة الله يعني أنها وقعت بالفعل، والتشكيك فيها ليس تشكيك في قدرة الخالق، وإنما تشكيك في وقوع الحادثة بحد ذاتها، خصوصا لأنه لا يوجد أي دليل على حدوثها. بالنسبة لمن سيقول ولكن هناك دليل بالفعل على هذه المعجزة، وهي أن محمد وصف بيت المقدس لهم بدقة، وأيضا أخبرهم عن مجيء قافلة قبل وصولها. أولا، لو هذا دليل فهذا يعني أن الله لا مانع عنده في منح الأدلة، وأن التصديق الأعمى ليس امتحان ولا ابتلاء. ولكن هذا ليس هو الواقع. الواقع هو أن معظم المسلمين ورجال الدين يزعمون أنه لا توجد أدلة على مثل هذه المعجزات، لأن هذا جزء من الامتحان، أي التصديق الأعمى دون دليل. ثانيا، هذه ليست أدلة لا على صعوده إلى السماء ولا حتى على ذهابه إلى بيت المقدس. أما بالنسبة لوصفه لبيت المقدس بدقة، كيف عرف قومه أنه صادق في وصفه إلا إذا كانوا يعرفون وصفه من قبل؟ لكون الكثير منهم تجار مثل محمد، أكيد سافروا إلى بيت المقدس ورأوه بأعينهم، مما ينفي كون وصف محمد للبيت دليل على إسرائه ليلا. الدليل الوحيد المقبول هو أن يذهب بهم جميعا في أقل من ليلة إلى بيت المقدس، وبما أنه لا مانع عنده في تقديم الأدلة فلماذا لا يقدم على ذلك؟ وأما بالنسبة للقافلة، هل تزعمون أن محمد تنبأ بقدوم قافلة تجارية إلى أحد أكبر مراكز التجارة في المنطقة؟ كيف عرف ذلك يا ترى؟ هذا أيضا ليس دليل، لأن هناك عشرات بل ربما مئات القوافل التي تأتي وتذهب طوال السنة. الدليل الوحيد المقبول هو عروج محمد بقومه جميعا إلى السماوات السبع كي يسلموا على الأنبياء، أو على الأقل للسماء الدنيا فقط إن كنتم تريدون لمحمد أن يبقى مميزا. أعرج بنا جميعا إلى السماء الدنيا فقط، ثم أكمل صعودك أنت بدوننا،
وهات لكل منا بغل طائر. بالنسبة لمن سيقول الحكمة من هذه المعجزة هي رفع مكانة محمد والتعظيم من شأنه، بالعكس هذه المعجزة حقرت من شأن محمد في أعين القوم لأنهم كذبوه واتهموه بالسحر والجنون. بالنسبة لقوم محمد، هذا رجل بإمكانه القيام بالمعجزات ولكنه يبخل عليهم بها، وبإمكانه تقديم أدلة ولكنه يرفض تقديمها. نعم، هذه المعجزة قد تعلي من شأن محمد في أعين أتباعه العمي، ولكن بالتأكيد ليس في أعين الذين طلبوا منه الأدلة والبراهين. ولكل من يزعم أن محمد ليس هو من يأتي بالمعجزات وإنما هي من عند الله، هنا نجد أنفسنا في موقف مشابه. بالنسبة لقوم محمد، إله محمد بإمكانه إرسال المعجزات ولكنه يبخل عليهم بها، وبإمكانه تقديم أدلة ولكنه يرفض تقديمها رغم أنه قدم أدلة ومعجزات للأقوام السابقين. هذا سيجعلهم يظنون أن إله محمد إله ظالم يتوقع الطاعة العمياء من أتباعه. ثانيا، هذه الرواية في حد ذاتها تهين محمد وتعكس صورة سيئة عنه، فهو حسب الرواية شخص مسير وخنوع لا رأي له ولا عزيمة، يعصي الخالق ويطيع المخلوق. دعوني أقول لكم أنا ما هي العبرة من هذه الرواية. العبرة هي في تصرفات محمد وموسى، بما أن علينا أن نقتدي بهما. تبعا لآية لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب، علينا أن نستخرج عبرة من تصرفات موسى في هذه الرواية. وتبعا لآية لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، علينا أن نقتدي بمحمد ونتأسى بتصرفاته في هذه الرواية. العبرة من تصرفات موسى هي أن من حقنا أن نجادل ونشكك في أوامر الله، فموسى لم يخضع لحكمة الله وخطته فورا ولم يطع أمره بعمى، وإنما جادل وناقش وفعل ما ظنه صحيحا. أما العبرة من تصرفات محمد هي أن كل أمر مهما كان حتى لو كان من عند الخالق فهو قابل للنقاش والتغيير، فمحمد لم يعطي أي أهمية للقائل وإنما للقول فقط، حيث أنه ساوى بين أقوال الله وأقوال موسى. لو اقتدينا بتصرفات محمد وموسى في هذه الرواية، حينها سنصبح أناس يستخدمون عقولهم ويجادلون ويناقشون ولا يتبعون أي أمر بعمى حتى لو كان أمر الله، ولا يعطون أي أهمية للقائل بل للقول. وهذه العبرة تعتبر مصيبة لكتاب التراث، فهم لا يريدون الاستقلال الفكري لأتباعهم وإنما الانقياد الأعمى وانعدام الشخصية والفكر. لماذا يا ترى لا يحذفون هذه الرواية؟ الرواية مليئة بالأخطاء والأحداث التافهة والتي تجعل أي إنسان يقرأها يشكك في دينه وفي مصداقية التراث وفي كتب التراث وفي كل من يدافع عن التراث. فلماذا لا يتم حذفها؟ لأنهم لو حذفوها فكأنهم يعترفون أنهم أخطأوا. لو حذفوا هذه الرواية فما خفي كان أعظم. رجال الدين يتكلمون نيابة عن الخالق ويستحيل أن يخطئوا. لو أخطأوا مرة فهذا يعني أنهم غير معصومين عن الخطأ، وأنهم غالبا أخطأوا آلاف المرات، مما سيؤدي لتخلي أتباعهم عنهم. وجدوا أنفسهم في مأزق رهيب. من جهة تفاهة وسخافة الرواية ستؤدي لتخلي الناس عنهم، ومن جهة أخرى اعترافهم بالخطأ أيضا سيؤدي لتخلي الناس عنهم، ولكنهم وجدوا حلا عبقريا للخروج من هذا المأزق، وبكل أسف هذا الحل نجح. وهذا الحل هو إلغاء عقول أتباعهم وبرمجتها على التبعية العمياء كي لا يدرسوا هذه الروايات بأنفسهم ولا يناقشوها ولا يحللوها ولا يستخدموا عقولهم على الإطلاق، وإنما يقولون سمعا وطاعة. معظم المسلمين لم يتعمقوا في مثل هذه الروايات، بل حتى لم يقرؤوها ولم يطلعوا عليها من الأساس. مجرد أنهم سمعوا ملخصا سطحيا لهذه الروايات من آبائهم وشيوخهم ثم تقبلوها بعمى دون أي تردد، وحتى لو اطلعوا عليها أو قرأوها لن يروا أي مشاكل فيها حتى لو كانت مشبعة بالمشاكل، لأن عقولهم تعطلت وتحجرت وتوقفت عن العمل. تخيلوا كم الدمار والتشويه الذي يصيب عقول الناس كي يجعلهم يتقبلون ويصدقون مثل هذه الروايات التافهة والعقيمة والمليئة بالأخطاء والعيوب. عقولنا تبرمجت منذ الصغر على عدم تحليل أو مناقشة مثل هذه الروايات والقصص على اعتبار أنها وحي من السماء،
ولذلك عندما نقرأها فنحن نغض أبصارنا عن المشاكل والعيوب والتناقضات الموجودة في هذه المصادر. كهنة الدين عاموا أبصارنا عن رؤية الحق، وكمموا أفواهنا عن السؤال، وصموا آذاننا عن الاستماع للرأي المخالف، وسجنوا عقولنا ومنعوها من الاستقلال الفكري. يجب علينا أن نسترجع ما سلبوه منا. يجب أن نحرر عقولنا من أغلالهم المسمومة التي تقضي على استقلالنا الفكري. يجب علينا ألا نصدق مثل هذه الروايات بعمى دون أن نحللها وننتقدها ونطلب دليل على صحتها ووقوعها. أي جدل أو نص يتعرض للنقد والتحليل ويبقى بعدها صامدا لا يتزعزع فهو جدير بالتصديق والأخذ به. أما أي جدل أو نص يتعرض للنقد والتحليل ولا يصمد أمامها وإنما يفشل ويتهاوى فهو غير جدير بالتصديق ويحتاج للمراجعة. أما أي جدل أو نص يزعم أصحابه أنه فوق النقد والتحليل فتأكد تماما أن فيه عيوب ومشاكل لا تحصى، وصاحبه يحاول خداعك ومنعك من رؤية هذه المشاكل والعيوب. لا تصدق من يزعم أن كلامه فوق النقد والمساءلة كائنا من كان. لا تسمح لأي إنسان أن يستحوذ على عقلك ويقنعك أن التفكير محرم. لا ترضى أبدا أن تصبح إنسانا خنوعا ذليلا ومنقادا وتابعا أعمى لا رأي له ولا عزيمة. وتذكر أنه لا يوجد أي جدل أو فكر أو نص فوق النقد والتحليل والمساءلة.